السلام عليكم البنات، واخيرا مشني فرغت روحي وراح ندير لكم هادي. والله ما لقيتش الدوزان تيحة اللي من الفوق، ولهذا راح نستبدلها بهذا المفتاح. OK، باه نديرو من الفوق. واش نسحقوا البنات باه نديرو هذوك الفيوز، ماشي فيوزات، هذا اللي نخبو فيهم البهارات والسكر. نحتاجو باطا مايونيز، اي حاجة عندكم ماشي محتم هادية، اي بلاره تكون عندها قفال. نحتاجو صبغة كحلة وصبغه في ال doré. صبغة في ال doré البنات اشرو ادي بيجما، ها بيجما ال numéro تيعها 6000، ها باه تطلع لكم doré. الاخرين الكل جربتهم يطلعوا نحاس، يطلعوا هذه تطلع doré. نسحقوا هذا شريط لاصق وهو في ال doré. واش نديروا البنات؟ نحكموا هذه نصبغوها بالصبغه الكحله، واللي عندها ديكور تاعها في الابيض وسي ديرها في الابيض تطلع top. اهي ها نصبغناها، هاني صبغتها انا قبل البارح. دركا نجيبو هذا الخطا نصبغوه بال doré، نقصلو البنات هذا. يعني نشوفوا هادي نقصها باه نديرها الوحدة لهنا، ودوك نرجع لكم. تموتوا عليا البنات بالضحك، ما لقيتش كيفاه نقص هذا هاد المفتاح. قصيت بسكينة ما حبش، وليت حطيته طول، من بعد كي يجي النبله يقصهولي. pistolet فركت ما لقيتش، لهذا راح نسخن برك كيما هكا. ها اللي ما عندهاش pistolet تجيب الواحد ولا تجيب super glue، super glue احسن، وتسخن برك على سعدها وتلصق. سمعتوا حبوباتي؟ ديروا كيما درت انا برك. ها استنى نوقفها شوي. ادي اسمها خدمتها. OK باي طريقه. واش نديرو؟ نجيبو هادي سكوتش نقيسوها هاك مثلا قداه الدورة. OK هاك ونقص. يعني نحاول اني نقص لكم في الفيديو باه يقبلوا الفيسبوك، على خاطر ما يقبلش وقت ياسر. ما كي ندير في اليوتيوب راني نقعد نحكي وراحتي نلصقاها. البنات انا قاعدة نقول لكم ندير لكم في تحفيز، انا درك ندير لكم في تحفيز. جاي رمضان كل واحدة تنقد دنيتها، هذيك المكتئبه اللي نهار كامل وهي تبكي هذيك نقولها انقضي حبيبتي دنيتك وزهي روحك. اشوف الملا زي ما دايرة، ها زهي روحك، ما تنتظريش انه واحد يجي ينحي لك عبالك. كاينه في المسلسلات هذيك برك. عندك مشكل مع راجلك ربي يسهل عليه، نخدم داري نفرح باه نسبغ. جاي رمضان انا شوفوا انا كي نقلق كيما درك نقطع له اي زي سعدي، هاني حكمت القريبش حك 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 نحيت الفده كل. انا القلقه تاعي راهي ايجابية 100%. كي نقلق نفرز الدنيا، نسبغ، ننظف، ومن بعد كي نرجع ورايا نقول يا تتنحالي الحق تاع ربي. لهذا ننصحكم به، ما تقعديش تبكي على سعدك يا يما. نظفي دارك، افرحي بروحك، افرحي بوليداتك، حتى اللي ما عندهاش ولاد افرحي بروحك. OK باه تسنيني انه اول راجل يجيب لي بوكي تاع نوار وواحد نحا هادي اللي تخدم نقولها تولي دارك، مش كي تقولي مثلا اما يشريش هو ما نشريش، نشري فيها لروحي يا خويا، نسعد روحي، نسعد روحي، حتى نسعد الناس. انا نشري ونعيش ونضحك ونوكل ها شتو الصبغه doré هادي؟ مش doré doré، المهم الانسب لل doré. دوكا نصبغوا بها الواحد ونرجع لكم في ساعة باه ما يجيش الفيديو طويل. شوف oups، شوفوا البنات ما كان حتى واحدة في الدنيا دي ما عندهاش مشاكل، تلقاها ربي باك صلح لها الراي مع راجلها، تلقاها لازم ديما عندها حاجة، يا مريضه يا ولاده، تلقيش عبد متكامل. باه احنا نقعدوا نبكيو على ساعدنا. الى متى تبقي تبكي؟ قولي لي بقى، هاكي بكيتي، واش درتي؟ واش درتي كي بكيتي؟ ما درتي والو، مرضتي. هاو السكر، هاي la tension، هاي القلب، واش درتي؟ ما درتي شيء. لهذا حبيبتي غيري حياتك. نصيحة من عندي، لا تنتظري من يغير حياتك، او ما يجيش هذاك اللي فوق الحصان الابيض، غيرها وحدك. مدام اضحكي، يا صبغي، البسي، نظمي دارك حتى بحاجة بسيطه. دوك نعطي لكم انا كوزينتي زي ما خدمتها بحوايج بسيطة جدا من الخرد، نخدم وحدي، كل مرة ندير حاجة ونظمتها، مش حاجة top، بصح ربي يبارك، كان bien غيرتها. جاي رمضان وبدل. وفي الاخير البنات، شوفوا البطاطا على المايونيز هادي التافهه، شوفوا كيفاه ولات، والله في 5 ثواني درتها. ها شوف شوف، وهذاك المفتاح زدت له الكعبوره، نحيتها من la robe تاع ارويتا. شوفوا زيناه، تقدري تبدلي. قاعد نفهم فيك باللي تقدري تصنعي حوايج، مش محتم كل شيء تشرى. شفت نتباع وسخفت عليهم، نلقاهم ب300 و400. كدبش عليكم، ظروفي ما تسمح ليش، يا ربي نقري ولادي ونوكلهم، خدمتهم. شوفوا البنات، هادي aussi هادي الناس اللي عندهم l'humidité كيما انا، النباتات كل تنمولي هك، راني شريتها البارح برك، تقدري تشراها ملاحة، زيناها ب pot كيما هكا. انا نعطيكم شوية باك من كوزينتي، الدنيا مدخله بعضاها. شوفوا par exemple هذا pot عادي، pot عادي. لاباس. صبغتو. الحمد لله، شوفوني انا. اهربي ارويتا. شوفوني. هذا ال potager من تحت كان في ال gris، عاود صبغتو كيفهم. هذه living البنات كانت باج، غلفتها. نحاول اني نبدل كل مرة حاجه، كل مرة نبدل حاجة وحدي كيكه، مش لازم كلش بالدراهم. نحبكم تتحمسوا البنات حان وتخدموا كيفي، تدعوا لي دعوه خير في رمضان هذا ان شاء الله. والله طلعوا احلى من الاخرين، انا قاعدة نشوف فيهم. ها.